كنكون بارك كنتفكر شي حاجة يعني كانت كتاثر لي على مثلا على العلاج ولا كتاثر لي على المناعه، كنتفكرها كنقول دابا خويا محمد غنبارطاجيها مع خوتي وخواتاتي. واحد النقطة تفكرتها الاخوان فاش كنت كنبغي ندير الحصه، يعني هذيك السيمانة يعني يومين اللي قبل ما ندير التحليله كنبقى ندير بالي مع الحصه. يعني راكم عارفين اخوتي وخواتاتي ملي كتبغي دير الحصة واحد الحالة كتولي فيها. كنصيحه من خوكم محارب السرطان، تلقوها في يد الله، تلقى في يد الله. وكيف تفكرتي كيف ما فكرتيش، كي سهرتي الليل كي ما سهرتيش، الحصة راه غديرها. مكتب عليك الله 12 حصة غدير 12 حصة، مكتب عليك الله 4 الحصات غدير 4 الحصات. غير المهم في هادشي كامل دير الحصات وتكون نتيجة، ماشي تبقى مدير بالك طيح المناعة، الحصص كيتعطلوا، العلاج ما كيدوزش هو هذاك، وفي الاول وفي الاخر شكون اللي خاسر؟ غير انت. لهذا الله يجازيكم بخير لما تلقاو في الله، وخليوا المناعة ديالكم طالعه باش العلاج يكمل دغيا ونفرحوا بكم. يلا السلام عليكم والله يشافيكم.